السلام عليكم أعزائي الطلبة والطالبات. تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا كتستعدوا للامتحانات بشكل جيد. غير كتذكير بالنسبة للطلبة اللي كيقلبوا على لو كور ديال لا شيمي مينيرال ولا لا كريستالوغرافي بيان ديتايي، فكنطلب منهم انهم يدخلوا للقناة ديالي ويدخلوا بالضبط لا بلاي ليست. راه كاين فيها واحد المجموعة ديال لي بلاي ليست تما، منهم لا بلاي ليست نتاع اللي فيها لي بارتي نتاع لا كريستالوغرافي. راه فيها 11 بارتي وراه غتستافدوا منها، او من هاد لي بارتي غتستافدوا منهم بزاف، كما استافدوا الطلبه قبل منكم في 2018 و 2019 بالشهاده ديالهم. راه فاليداو لي موديول ديالهم بنقاط اللي هي نقاط جيده. نفس الامر كينطبق على لا شيمي اورغانيك بالنسبه لاس 2، فكذلك كاينه لا بلاي ليست نتاعها تما. فيها على ما أظن 6 ديال الفيديوهات بالنسبة لا شيمي أورغانيك اس 2. وكذلك كاينة لا تيرموشيمي ولا تيرموديناميك، لأنني هضرت على لي نوسيون دو باز، على داكشي الأول ديال لا تيرموشيمي اللي كيتشارك فيه لا تيرموشيمي مع لا تيرموديناميك. 5 ديال لي فيديو تقريبا. غتلقاوهم كلهم في لا بلاي ليست، في لي بلاي ليست ديالهم على لاشين شيمي فاسيل. مع متمنياتي لكم بالتوفيق إن شاء الله. اذا اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فقره جديده اللي هي الفقره نتاع ليزاسيد كاربوكسيليك اي لور ديريفي، وكذلك غادي نتعرفوا على كومون بريباري او لا بريباراسيون دي زاسيد كاربوكسيليك، كومون بريباري ان اسيد كاربوكسيليك. اذا اول شيء غادي نشوفوا شنو هو ان اسيد carboxylique. Donc, les acides carboxyliques forment une classe de composés caractérisés par la présence du groupement fonctionnel carboxyle COOH. إذا بالنسبة للأسيد كاربوكسيليك فهما كيتميزوا بواحد لو غروبمون فونكسيونيل كنسميوه كاربوكسيل، وكنكتبوه على هذا الشكل، على هذه الصيغة هذه COOH. إذا هنايا غادي نتحدثوا لان هذا لو غروبمون فونكسيونيل كاربوكسيل كيتكون بدورو من جوج ديال لي فونكسيون اخرين. Donc le nom de ce groupement caractéristique rappelle qu'il est constitué formellement d'un groupement carbonyl CO et d'un groupement hydroxyle OH. Donc هذا الجروبمون فونكسيونيل اللي هو الكربوكسيل فهو بدورو هذا كيتكون من دو جروبمون اخرين اللي هما الجروبمون كربونيل اللي هو CO والجروبمون هيدروكسيل اللي هو OH. دونك غادي ندوزو الان لي ديريفي داسيد كاربوكسيليك، المشتقات نتاع لي زاسيد كاربوكسيليك. عندنا 5 ديريفي. لا ديريفي الاولى او هاد الديريفي داسيد كاربوكسيليك الاول هو ليستير، واللي كتعرفوه جميعا كنكتبوه على هذا الشكل هذا ار سي او دوبليزون او ار ليستير. الديريفي الثانيه اللي هي لالوجينور داسيل، اللي كنكتبوه على هذا الشكل هذا، علما ان ذاك اكس ممكن يكون عباره على فليور، ممكن يكون كلور، ممكن يكون بروم، ممكن يكون اليود، يعني النالوجين. بالنسبه للديريفي الثالثه، الديريفي الثالثه هي لانيدريد، واللي كيتكتب على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. الديريفي الرابعه اللي هي لاميد، واللي كتعرفوه كذلك جميعا الصيغه ديالو هي ار سي او دوبليزون ان دو راديكو R1 et R2. ثم لا كاتريام ديريفي ديال لي زاسيد كاربوكسيليك هو نيتريل. النيتريل اللي كيتكتب RC تريبليزون N. الصيغه ديالو راكم كتعرفوها جميعا. اذا هادو 5 ديال لي ديريفي ديال لاسيد كاربوكسيليك خصكم تعقلوا عليهم ضروري. اذا الان غادي ندوزو لا بريباراسيون دي زاسيد كاربوكسيليك. Comment préparer un acide carboxylique. إذا بالنسبة للأسيد كاربوكسيليك لا بريباراسيون الأولى ديالو كيفاش كنبريباريوه بار أوكسيداسيون ديزالسين إي ديزالسين. ملي كنقول ألسين يعني دوبل ليزون، وملي كنقول ألسين يعني تريبل ليزون. غادي نبداو بلالسين، لوكسيداسيون تاع لالسين ها هو هذا نتاع لالسين. لوكسيداسيون ديال لالسين كتكون سوا بار اوزونوليز يعني O3H2O، يعني هذا هو الكاتاليزور ديال لا رياكسيون. انطلاقا من لوزونوليز كنديروا لوكسيداسيون ديال هاد لالسين هذا، وكنحصلوا من خلالها على
على هاد جوج ديال لي زاسيد كاربوكسيليك، كنحصلوا على 2 مول داسيد كاربوكسيليك RCOOH زائد R بريم COOH، soit par KMnO4 bien concentré à chaud، يعني سوا بار هاد الكاتاليزور الاخر اللي هو البيرمانغانات بوتاسيوم. يعني حتى KMnO4 بيان كونسونطري ا شو كيدير لنا لوكسيداسيون تاع الالسين، وكنحصلوا من خلالها على جوج ديال لي زاسيد كاربوكسيليك. اذا لوزونوليز و KMnO4 كيديروا لنا لوكسيداسيون تاع الالسين. غادي نجيو لالسين دابا. لوكسيداسيون تاع الالسين كذلك كتم بلوزونوليز O3H2O، وكنحصلوا على دو زاسيد كاربوكسيليك، او كذلك كتم بكايمينوكات البيرمانغانات بوتاسيوم و K2CR2O7 ولا البيكرومات دو بوتاسيوم. يعني اما هذا اما هذا، واحد فيهم الى زدناه لهاد لالسين كيدير له لوكسيداسيون، كنحصلوا كذلك على جوج ديال لي زاسيد كاربوكسيليك. وعندنا كذلك بار اوكسيداسيون دي زالكول بريمير، يعني كيكون عندنا واحد الالكول بريمير. هذاك الالكول بريمير اش كنزيدو له سوا كايمين اوكات سوا لو رياكتيف جونس، واحد في هادو كنزيدوه لهاد الالكول بريمير كيعطينا بدورو لاسيد كاربوكسيليك RCOOH، سوا بار اوكسيداسيون دي زالديهيد ولا بلوكسيداسيون ديال لي زالديهيد. ولوكسيداسيون ديال لي زالديهيد الا اعتبرنا هذا الالديهيد كوم رياكتيف، باش نديرو له لوكسيداسيون كنزيدو له اما الرياكتيف دو جونس اما كنزيدو له هاد لي دو زيون HG+ بلس CE2+ في لا بريزونس ديال ثنائي الاكسجين O2، كنحصلوا على اناسيد كاربوكسيليك. حتى هادي كتعتبر اوكسيداسيون دالديهيد، وكنحصلوا من خلالها على اسيد كاربوكسيليك. الان غادي نشوفوا بار اوكسيداسيون دي شين لاترال دي نوايو اغوماتيك، يعني كذلك كنحصلوا او كنبريباريو لاسيد كاربوكسيليك انطلاقا من لوكسيداسيون ديال لي شين لاترال دي نوايو اغوماتيك. فمثلا هذه الا اعتبرنا واحد لاشين لاترال دي نوايو اغوماتيك، مثلا هاد لو غاديكو الى زدنا له KMnO4 ولا زدنا له K2CR2O7 البيكرومات بوتاسيوم ولا البيرمانغانات بوتاسيوم، هذا كيتحول لنا لاسيد كاربوكسيليك اللي كنشوفوه هنايا. ها لا فونكسيون ديالو، داك الجروبمون فونكسيونيل ديالو اللي هو الكاربوكسيل COOH. كذلك بهذه الطريقه هذه كنفورميو او كنبريباريو لاسيد كاربوكسيليك. كاين عندنا طريقه اخرى اللي هي بار كاربوناسيون دي مغنيسيان، يعني كنزيدو لهاد لو كومبوزي هذا كنزيدو له لام جي المغنيسيوم مع ليتير. اش كيعطينا واحد لو كومبوزي كنسميوه اورغانو مغنيسيان. هذا كيتسمى ان اورغانو مغنيسيان. هاد الاورغانو مغنيسيان كيدوز من جوج المراحل. المرحله الاولى كنزيدو له CO2 يعني الكربوناسيون، ثم المرحله الثانيه H3+. ابري هاد H3+ كيعطينا واحد لاسيد كاربوكسيليك اللي الصيغه ديالو RCO2OH. اذا كذلك حتى بار كربوناسيون دي مغنيسيان تعطينا او كنحصلوا على لاسيد كاربوكسيليك. اخر بريباراسيون ديال لي زاسيد كاربوكسيليك كتمثل في بار هيدروليز دي ديريفي داسيد كاربوكسيليك، يعني كنشدو واحد ديريفي داسيد كاربوكسيليك سواء كما سبقنا وشرنا له بالنسبه ليستير الوجينور داسيل لانيدريد نيتريل ايتترا. هادو كاملين دي ديريفي داسيد كاربوكسيليك. الا درنا لهم ليدروليز لهاد لي ديريفي هادو كيعطيوني اسيد كاربوكسيليك. فمثلا هنا شنو خديت النيتريل RC تريبليزون ان، الا درت له ليدروليز افيك شوفاج كنحصل على ان اسيد كاربوكسيليك. اذا هادو هما الطرق باش كنبريباريو ان اسيد كاربوكسيليك، واللي خصكم تعقلوا عليهم. خصكم تعقلوا على هاد لي رياكسيون هكا، يعني الا تعطى لك كومون بريباري ان اسيد كاربوكسيليك ولا تعطى لك شي رياكسيون من هادو وخلى لك البلاصه نتاع الكاتاليزور خاويه او البلاصه نتاع البرودوي او البلاصه نتاع الرياكتيف خاويه، تعرف باش تعمر. اذا عندنا 5 أو 6 ديال الطرق باش كنبريباريو لي زاسيد كاربوكسيليك. اذا وبهذا نكون قد انهينا هذه الفقره، وكنتمنى تكونوا استفدتوا معنا. وإلا كنتي اخويا او اختي اول مره تشوف الفيديوهات ديالي، كنتمنى انكم تشتركوا في القناه
تضغطوا على زر لايك باش تشجعونا باش نزيدو نحطو فيديوهات اخرين، وكذلك تبارطاجيو الفيديوهات مع اصحابكم باش تعم الفائدة ان شاء الله، وبالتوفيق لكم جميعا ان شاء الله يا رب.